خلصنا العرس اللي كنا نستناه شهور وايام. بحس يعني كيف هيك الوقت بيمرق بسرعة، انه الصبح كنا عم نتجهز وهلا خلص خلصنا ورح ننام. فما بعرف بصراحة. طبعا هلا عم اطلع من راسي، okay لسه انا ما خلصت لسه. ف تخيلوا هلا رح خلص رح ارجع للدراسة وللجامعة وما في شي اشغل راسي فيه غير الدراسة. الحمد لله. So لسه عم بطلع من راسي، by the way انا بحاول اسولف عشان ما تملوا مني، انا بس عم اطلع من راسي هاي البكرات او الشكلات ما بعرف شو تقولوا. فطبعا في كمية كبيرة براسي لانه لحتى ينحمل هذا الوزن لازم عشرات الالاف. وبس احكولي مين اكتر outfit او اكتر look حبيتوه بالعرس. انا بحس الكل ابدع، يعني الكل كان مخبي هيك شي special للعرس، فكله هلا طلعوا، عرفتوا كيف؟ بس يعني توقعت الصراحة اي الاغلب يمشي على ال dress code، يعني كلنا تقريبا، يعني اللي مشي على ال dress code معدودين.